عشقت عيني حروف المصحف وفؤادي ذاق شهد الأحرف يا فؤادي هذه أنوارها كلمات الذكر تهدي فاحتفي في لباب القلب شقت أحرف بمعانيها كما في الصحف حامل القرآن من آياته يقبس الفهم وخلق المصطفي خذ من القرآن فهما صافيا وتعرف منه ما لم تعرفي حامل القرآن بشراك فقد نلت في الدارين سهم الشرف. شاهدتم في الحلقة السابقة قال له صاحبه: أكفرت بالذي خلقك من تراب؟ ويلك، كفرت بالواحد الأحد الذي خلقنا وخلقك من هذا التراب الذي نمشي عليه؟ لكنه والله ربي ولا أشرك بربي أحدا، أنا لست مثلك أشرك بربي، أنا لست مثلك أجحد نعمه، يا ربي أبدلني خيرا مما أعطيته، فهو ليس أهل للنعمة ولا أهل أن يشكر ولا أهل يكون في مقام العبودية لك. أين الجنتان؟ أين النخيل؟ أين الأعناب؟ لا شيء، قاعا صفصفا. الله يحارب، الله يغالب سبحانه وتعالى، الواحد القهار ملك الملوك، وما كان منتصر أصلا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها الإخوة المشاهدون، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أما بعد، قام موسى عليه السلام في بني إسرائيل خطيبا، فلما أفاض في العلم سأله أحد الحضور: أتعلم في الأرض من هو أعلم منك؟ طبعا هنا لابد أن يصدق موسى عليه السلام، فليس هناك أعلم من الأنبياء في وقتهم في البشر. قال: لا أعلم ذلك. أوحى الله إلى موسى: نعم، هناك إنسان آخر ورجل صالح أعلم منك، يعني في نواحي من نواحي العلم، فاذهب إليه وارتحل إليه. وهنا تأتي الرحلة في طلب العلم والانتقال والسير ليطلب الإنسان العلم مهما تكلف الأمر، مهما بعدت الطريق. حتى يقول أحد الشعراء في طلب العلم: نور الحديث مبين فدن واقتبسي، واحذر الركاب له يبر الرضا الندسي، واطلبه في الصين فهو العلم إن رفعت أعلامه برباها يا ابن أندلسي. فهنا أتى موسى ليرتحل، ولذلك هناك الرحلة في طلب العلم، وركوب البحر في طلب العلم، وأخذ الزاد في طلب العلم، وفيها أيضا فضل العلم، فليس هناك مطلوب في العالم أفضل من العلم على الإطلاق. ولهذا شرف الله الملائكة بالعلم، وأكبر صفة وأعظم صفة دارت في القرآن من صفات الله هي العلم. فهنا أحس موسى بحاجته لأن يتزود من طلب العلم، فها هو نبي معصوم ومرسل ومعه التوراة، ومع ذلك حرص على طلب العلم. فقل لي بالله، ماذا يقول بقية البشر الذين ليسوا بأنبياء وليس عندهم كتب سماوية وهم بحاجة لأن يطلبوا العلم؟ قرر موسى عندها أن يرتحل، ولا بد لطالب العلم من صاحب يصحبه أو خادم يخدمه، فإنهم قال إن في هذه الوقفة مسائل، منها أنك ترتحل ولو بعد الطريق كما قلنا في طلب العلم بحرا برا، حتى إن البخاري عقد على هذه القصة باب السفر في طلب العلم، ركوب البحر في طلب العلم، أخذ الخادم أيضا تستصحب الخادم. يقول البخاري: وسافر جابر بن عبد الله الصحابي الجليل إلى عبد الله بن أنيس، سافر من المدينة إلى عبد الله بن أنيس شهرا كاملا في طلب حديث واحد. فقرر موسى عليه السلام أن يرتحل، ولكنه لا بد له من خادم يخدمه وصاحب يستصحبه، فأخذ معه غلامه. قيل يوشع بن نون، ولا يهمنا هنا، إنما ذكر القرآن أنه غلام وأنه يخدمه وأنه يحمل متاعه وطعامه. فنوى موسى عليه السلام في هذه الرحلة العلمية التي هي درس لطلبة العلم ودرس لرواد المعرفة ودرس للأجيال القادمة
الذين يملكون الوسائل الكثيرة ولكنهم يقصرون في الهمم في الرحلة. الآن تأتي رحلة طلب العلم والتزود من المعرفة، وسوف يعبر بنا موسى في رحلة شائقة، ولكنها رحلة جميلة برية وبحرية تقوم بمواقف كثيرة. فالآن سوف نرتحل معكم وسوف نواصل صحبة موسى عليه السلام ومعه غلامه لننتقل إلى مجمع البحرين، فنترككم إلى تلك المفاجأة. ماذا سوف يحصل وماذا سوف يحدث عند مجمع البحرين؟ نترككم حتى نلتقي بكم عند مجمع البحرين. بسم الله. عشقت عيني حروف المصحف وفؤادي ذاق شهد الأحرف يا فؤادي، هذه أنوارها كلمات الذكر تهدي فاحتفي. انطلق موسى وغلامه ومعهم الحوت، لأنه زاد السفر تزود به موسى. والعجيب أن هذا الحوت نفسه هو العلامة التي جعلها الله سبحانه وتعالى لموسى. أمر الله موسى أن يأخذ معه حوتا سمكا، فإذا فقده ففي تلك اللحظة سوف يجد العبد الصالح، هو العلامة. العلامة إذا فقدت هذا الحوت فإنك سوف تلقى الخضر الذي تبحث عنه للمعرفة. وعندها أخذ غلام موسى أخذ الحوت لأنه سوف يحتاج إليه وقت الغداء، وفيه التزود بالزاد، وأنه لا يحمل الإنسان التوكل أن يترك الزاد بل يأخذ بالسبب. أما قوله سبحانه وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، فهذا فيه دليل على أن أحسن الزاد زاد التقوى، ولا يمنع أن يتزود الإنسان بالطعام وما يلزم في السفر، بل هو أخذ بالأسباب، خاصة لمن يسافر سفرا شرعيا وسفر طاعة وطلب علم ومعرفة وفائدة ونحو ذلك. فلما أتى الغلام وضع السمك والحوت هنا، وتجدون الصخرة التي سوف يكون لها شان وحديث في المستقبل. ولكن الآن سوف ينطلق موسى لواصل الرحلة العلمية، رحلة الفائدة. سوف ينطلق معه غلامه، وطبعا موسى أكد على الغلام أن يأخذ الحوت، ولكن سوف تأتي هناك مفاجآت في الطريق. ينطلقان الآن إلى مجمع البحرين. في طريق الرحلة يريد موسى عليه السلام الخضر ليطلب عنده العلم. الرحلة الآن إلى مجمع البحرين، ولا زال موسى يواصل رحلة طلب العلم وطلب الفائدة، ومقصوده أن يلتقي بالخضر. كما يقول أبو الطيب: هي الأمد الأقصى ورؤيتك المنى ومنزلك الدنيا وأنت الخلائق. له مقصود هو موسى في الرحلة، له هدف لا بد أن يصل إليه. فنحن الآن ننطلق إلى مجمع البحرين على بركة الله لتسمعوا المفاجآت وتسمعوا المشاهد الأخرى لتكتمل الصورة للجميع وللناس أجمعين. فعلى بركة الله ننطلق. عشقت عيني حروف المصحف وفؤادي ذاق شهد الأحرف يا فؤادي، هذه أنوارها كلمات الذكر تهدي فاحتفي. والآن وصل موسى وغلامه إلى مجمع البحرين حيث الموعد، فلما بلغ مجمع بينهما نسي حوتهما. وصل موسى وغلامه إلى مجمع البحرين، وكان موسى في الرحلة بعد الرحلة الشاقة في طلب العلم جائعا عليه السلام. قال لغلامه: آتنا غداءنا. وهذا الغداء هو الحوت الذي حمله معهما في المكتل يحمله غلامه. ولما وصل إلى هنا حان وقت الغداء، وطلب منه موسى أن يغديه بعد هذه الرحلة الطويلة التي احتاج فيها إلى الأكل بعد جوع شديد. وهنا تأتي الوقفة المدهشة والمفاجأة. أتى الغلام يبحث في المكتل والزنبيل عن الحوت الذي أعده وملحه ليكون غداء لموسى، ولكنه لم يجد هذا، لم يجد الحوت معه، وجد المكتل والزنبيل فارغا. قال الغلام لموسى عليه السلام، قال الخادم له:
أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان نذكره واتخذ سبيله في البحر سربا. هنا نسي الحوت عند الصخرة، وهنا هي العلامة التي يريدها موسى عليه السلام، لأن الله أوحى إليه أنك إذا نسيت الحوت ففي تلك المنطقة سوف تجد العبد الصالح الخضر عليه السلام. هذه هي العلامة التي يريدها موسى، ويظهر أنه لم يخبر غلامه وخادمه بهذا السر. يظهر أن العلامة هذه وهي ضياع الحوت وفقدان الحوت ونسيان الحوت، أن موسى لم يخبر هذا الخادم الغلام معه أن هذه علامة أني سوف أواجه وسوف ألتقي بالمعلم الذي سافرنا إليه وقطعنا إليه وتعبنا من أجله. وهذا هو التعب من أجل العلم والجوع من أجل العلم، كما يقول أبو الطيب: جزى الله المسير إليك خيرا وإن ترك المطايا كالمزاد، فلما جئته أعلى محلي وأجلسني على السبع الشداد. قال موسى: الآن تأتي المفاجأة وتأتي الحبكة في القصة، ذلك ما كنا نبغي، هذا الذي أريد. الحمد لله، هذا المطلوب إثباته، لأن هذه العلامة من الله لي أنني سوف أجد الشيخ وأجد المعلم وسوف أحصل وسوف ألتقي بالخضر عليه السلام. ذلك ما كنا نبغي، هذا الذي كنت أطمح إليه وأريد. الحمد لله أن انكشفت العلامة. كان ضياع الحوت بالنسبة للغلام صدمة ومصيبة ومتأسف هو لموسى، لكن موسى قبله بالرضا والفرح، قال: ذلك ما كنا نبغي، الحمد لله حصل المطلوب، الحمد لله هذا ما أريده، الحمد لله لأن هذه العلامة. الآن يقول الغلام: يبشرك أن وصلنا الآن وسوف نعود إلى الصخرة، لأن هناك سوف يكون العبد الصالح وسوف يكون الخضر. فإلى الصخرة ننتقل لتروا كيف يلتقي الطالب بالمعلم ولو كان فاضلا بالمفضول، وسوف يتم اللقاء عند الصخرة، وسوف نرى كيف تقع المساءلة والحوار العلمي الذي سافر من أجله موسى. فإلى الصخرة على بركة الله ننطلق، وإلى ذاك المشهد نذهب. عشقت عيني حروف المصحف وفؤادي ذاق شهد الأحرف يا فؤادي. هذه أنوارها كلمات الذكر تهدي فاحتفي. الآن عاد موسى عليه السلام وغلامه إلى الصخرة، نسي الحوت وعاد إلى محل الحوت ليتغدى موسى وغلامه، ولكن المفاجأة أنهم لم يجدوا حوتا، السمك ليس موجودا في محله. والعجيب كما تعرفون أن السمك إذا خرج من الماء الحوت مات، وظن أنه سوف يجده محله فلكنه فقده. التفت إلى البحر وإذا بالسمك يعوم ويسبح، خلقه الله أحياه. وتعجب موسى، عجبا أن يدور في المنطقة، وعجبا أن يحيا بعد موته، وعجبا أن يشاهدونه يسبح وهو لم يتعمق أيضا في البحر عندها. وهذه هي العلامة، وهذا الذي يريد موسى. وجد العبد الصالح، وجد الخضر، وجد الأستاذ والشيخ والمعلم الذي من أجله كانت الرحلة، ومن أجله كان هذا السفر الطويل. وهذه القصة عند الصخرة، هذه الصخرة يجد العبد الصالح الخضر، ويأتي موسى في فجأة اللقاء فيسلم على الخضر الذي سافر له، والذي ركب البحر من أجله، والذي تعب، والذي جاع هو وغلامه. وإذا بالعبد الصالح الذي عنده علم ليس عند موسى، علم لدني، كما يقول سبحانه وتعالى عن الخضر: آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. عنده رحمة وعنده علم، لأن الرحمة بلا علم ضعف ومسكنة، والعلم بلا رحمة جفاء وقسوة. سلم موسى على الخضر وسمت المشاهدة وتم اللقاء التاريخي. ولكن هنا يأتي الحوار العلمي. وفي العجيب أن الطالب هو أفضل من المعلم، لأن الطالب هنا موسى نبي معصوم، أما المعلم فإنه عبد صالح
وقال بعضهم نبي، لكن ما هو ولو كان نبي فإن موسى من أولي العزم الخمسة الأفضل والأكرم والأكثر فضلا من غيرهم. إذا وصلنا إلى هنا يبقى سلام موسى على الخضر، ويقول موسى يعرض عليه الطلب العلم والاستفادة: هل أصحبك؟ هل أرافقك؟ هل أسافر معك على أن تعلمني مما علمت، مما علمك الله، علما أستفيد به ورشدا أستضي به؟ فقال الخضر، لأن الخضر عنده علم الأسرار والمعاني: لن تستطيع معي صبرا. قال: ستجدني إن شاء الله صابرا، سوف أصبر وأتحمل بإذن الله. لأن يقول له الخضر: وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ أنت لا تستطيع، لأن هناك أسرار والإنسان إذا ما اكتشفها لا يستطيع، لابد أن يتفجر بالأسئلة. دائما الأمور المعماة، دائما الأمور المشكلة تحدث عند الإنسان صدمة، فلا يستطيع أن يصبر إلا أن يتحرك وأن يتكلم. قال: أنا عندي علم لدني، علم خاص، علم بأسرار الأشياء، وأنت أخشى أنك ما تصبر، أنت لن تواصل معي حتى تفجأني وتسألني وتعارضني. قال: ستجدني. وهنا يتبرك موسى بسم الله إن شاء الله صابرا. وطلب العلم يحتاج إلى صبر، ويحتاج إلى مواصلة، ويحتاج إلى استمرار. ولن أعصي لك أمرا، لن أعصي لك أمرا. واتفق معه على أني سوف أصبر وأتحمل، ولن أسألك، ولن أكثر عليك، ولن أبحث معك حتى أنت تخبرني، حتى أنت تبدأ من نفسك. هذا هو الاتفاق. ولكن سوف يحدث مفاجآت، وسوف تحدث في القصة علامات وشواهد. فانطلقا. الآن ننتقل إلى الانطلاقة بين المعلم وبين طالبه، ونسمع الأحاديث ونسمع المشاهد الأخرى والمفاجآت. هل موسى سوف يوفي الشرط، وسوف يوفي الاتفاق، وسوف يصبر على ما سوف يواجهه من المعلم؟ إلى تلك الانطلاقة نعيش معكم بإذن الله. فهيا ننطلق، فكونوا معنا في رحلة ماتعة ذائعة شائعة علمية راقية بين كريمين حبيبين جليلين. فعلى بركة الله ننطلق. عشقت عيني حروف المصحف، وفؤادي ذاق شهد الأحرف. يا فؤادي هذه أنوارها، كلمات الذكر تهدي فاحتفي. والآن ينطلق موسى والخضر، والقرآن يقول هكذا: فانطلق مقصودة بهذه العبارة وهذا الجمال والروعة. انطلق مسرعين، انطلق في مهمة، انطلق إلى العلم والمجد، انطلق إلى الريادة. فإذا أردت المجد فانطلق، وإذا أردت العلم فانطلق، وإذا أردت الإبداع فانطلق في أي مجال. فانطلق، لم يقل مشي أو ذهب، فانطلق. الآن ينطلق إلى البحر ليركب السفينة عليهما السلام. وفي أثناء ما يركبان السفينة يلتفت الخضر إلى موسى. بدأ التعليم الآن، وبدأ الأستاذ يتحدث عن عظمة الله، وهو يشاهد قدرة الله في الكون، وهما يركبان السفينة هنا. وإذا بالخضر يقول لموسى: وقد شاهد عصفورا ينقر الماء بمنقاره، نقر في البحر. قال له الخضر: أترى نقرة هذا العصفور من الماء من البحر؟ قال: نعم. قال: فإن علمي وعلمك بالنسبة إلى علم الله كما نقر هذا العصفور بالنسبة إلى البحر. يعني القطرة التي تناولها العصفور من البحر هي كعلم موسى والخضر بالنسبة إلى علم الله الذي وصفه بالبحر المحيط، بل ذلك أعظم علمه سبحانه. ركبا في السفينة، والآن بدت السفينة تمخر بهما، سفينة ومعهم ركاب فيها، والموج يلعب بها ذات اليمين وذات الشمال، وهما في رحلة بحرية على بركة الله. ويبدأ موسى يلاحظ معلمه وشيخه ماذا يتصرف، كيف يقول يستفيد منه. فبدأ الخضر يخلع أخشاب السفينة، يخربها، يكسر في أطرافها. فتعجب موسى
مع العلم أن الخضر اشترط على موسى ألا يعارضه، قال فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرى. يقول أنا يعني قبل اشترط عليه ألا ينتقد، ألا يعترض، يسكت يصبر. قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. لكن طبيعة موسى حينما لا تظهر الإجابة كثيرا ولا يظهر المعنى ولا يظهر السبب فإنه سوف يعترض. ولهذا لما رآه سبحان الله قوم حملوه، حتى أن بعضهم يقول حملوهم بلا أجرة، يعني ناس يتفضلون عليك يركبونك في السفينة، يقول تفضل، ولا يطلبون منك أجرة ولا ثمن ولا مقابل. أهذا المقابل أن تخرب سفينتهم، أن تخلع الخشب؟ ثم إنه محتمل أنك عندما تخلع هذه الخشب، السفن قديما كانت سفن تلقائية يمكن أنها تغرق، يدخلها الماء يدخلها الموج. ما صبر عليه السلام، يعني موقف مذهل، موقف مدهش، ونسي ذاك الميثاق ونسي هذاك الاتفاق. وطبيعة موسى عليه السلام فيه من الشجاعة والإقدام والهمة العالية، حتى إن الله أعطاه الكلام، اصطفاه بكلامه بين الناس، قال ربي أرني أنظر إليك، من همته عليه السلام. التفت إلى الخضر قال قوم أركبون مجانا، أركبون بلا أجرة، أهذا جزاؤهم؟ ثم يلتفت إليه أخرقتها لتغرق أهلها؟ ما شاء الله، تكسر الأخشاب ويدخل الماء ويغرق الركاب علينا، عوائل وأسر أصلا في السفينة، أصلا فقط هم في جزء منها، أخرقتها لتغرق أهلها. ولهذا الرسول صلى الله عليه وسلم وصف، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وصف المجتمع بأنه سفينة، وأن على الناس أن يأخذوا على يد السفيه، لا يتركوه في المجتمع، في الأمة، في الوطن، أن يعبث بأمن الناس وبدين الناس وبعقيدة الناس وبمبادئ الناس وسلام الناس. فيقول صلى الله عليه وسلم كمثل قوم استهموا في سفينة، فيصف المجتمع بأنه سفينة. فهنا في هذه السفينة الخضر يخلع الخشب، يعترض موسى أخرقتها لتغرق أهلها؟ ثم يقول موسى لقد جئت شيئا إمرا، أنت جئت منكر، أنا معترض، هذا عمل ليس بجيد. يقول الطالب الآن موسى مع ما رآه من منكر في الظاهر ما استطاع أن يتذكر أنه وعده وأنه أعطاه العهد ميثاقا أنه ما يتحدث ولا يعترض إلى آخر الرحلة، نسي عليه السلام. فحينها التفت إليه الخضر قال له الخضر ألم أقل إنك لن تستطيع ما صبرا؟ أما اتفقنا وأخبرتك قبل إنك لست بصابر، إنك سوف تعترض، إنك سوف لن تتأنى، إنك سوف تستعجل. تذكر موسى الكلام الذي اتفق عليه عند الصخرة، قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا، المعذرة، آسف، أعتذر إليك، نسيت، لا تؤاخذني هذه المرة، وأعدك ولا ترهقني من أمري عسرا، لا تكلف علي ولا تحرجني، ولا أرجوك لا تغضب علي ولا تلومني، وأعدك إن شاء الله، أعدك أني سوف أسكت ولا أعترض حتى تنتهي الرحلة. فانطلقا، تعود كلمة انطلقا، لينطلق إلى العلم والمجد والريادة، فانطلقا. ونترككم المشهد الثاني في انطلاقتهم إلى حوار آخر ومشهد آخر، وهما ينطلقان بعدما عفى الخضر عن موسى لأول مرة وسكت عنه وتجاوز عن هذا الاعتراض، فانطلقا. فانطلقوا معنا لننطلق معهم إلى العلم وإلى المعرفة والفائدة، أثابكم الله. عشقت عيني حروف المصحف. تشاهدون في الحلقة القادمة. يأتي صاحبك معك هذا ويأتي على الطفل ويلوي رقبته ويذبحه، أي مشهد هذا؟ كنت أترجاك أنك ما تسأل الأسئلة، أنك تصبر حتى أنا أخبرك. قال موسى إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني. أبوا، رفضوا، كل القرية كان أجمعوا على البخل. سبحان الله. الآن موسى مشدوها مذهولا، سبحان الله، هؤلاء اللي منعونا تبني لهم الجدار، ليت يسقط وليتهم يسقطون كلهم. عند عدم رؤية الأسرار تضيع الأفكار. قال هذا فراق بيني وبينك. في سورة الكهف التي نلقى بها الدرجات، نتلو بقلب خاشع ويهل